شايف روحه اكبر من القوة الجوية. لا، القوة الجوية سووك ويسوون الف مثلك. ابراهيم دا احكي بكل صراحة ووضوح، وتعرف شلون صار توقيعك النادي القوة الجوية بداية الموسم. لاعب منتخب، okay، قوة جوية صاحب فضل عليك، قوة جوية اللي سواك، قوة جوية اللي من بعدك الزوراء مرحلة كاملة كملاعب جينا وقعناك ورجعناك للقمة ولعبت منتخب وطني. لا تنكر فضل نادي القوة الجوية، اخونا وصاحبنا وصديقنا. مستواك نازل، ما جاي تقدم اللي تقدمه بالمنتخب، قدم من يمه 50 60% بالقوة الجوية. عايش عايش عايش. لا لا، هو تعال مقطع فيديو. لا لا، ما اروح، لا تعال ما اروح. يلا بايش بايش، انتقاد انتقاد فنان، انتقدك بايش. مقطع فيديو عليك. قوة جوية. يلعب منتخب جبناك من الزوراء. لا ما يخالف. يلا بايش بايش. انا بشجع القبيلة تتاكل. حلو بايش. بايش انتقدك.